من آخر وصفاتي المطلوبة كانت المميزة هي خلطة السحلب بطريقة تنافس الخلطات الجاهزة. من كوباية حليب مثل ما تابعتوني عملنا كمية وفيرة. راح أترك لكم هالوصفة بصندوق الوصف بإذن الله تعالى. واليوم بناء على طلبكم راح نعمل طريقتين مميزات للهوت شوكليت. حتكون طريقة للهوت شوكليت الإيطالي والتانية الهوت شوكليت الاقتصادي اللي الكل بيستخدمه. المميز إنه راح أعلمكم كيف تعملوا بودرة الهوت شوكليت لتكفيكوا لكل فصل الشتاء، وتكون سريعة في التحضير وقت ما بدكم تستخدموها. اللي ما بيعرفني أنا إمبراء وقناتي إبداعات فلسطينية، أهلا وسهلا فيكم جميعا. بالنسبة أول إشي لخلطة الهوت شوكليت الاقتصادي بمكونات البيت، عندنا كوباية معيارية من الحليب البودرة، أي نوع حليب متوفر. أضفت له كوباية من الكيكاو الباودر المر غير المحلى، المهم يكون نوعية جيدة، مع كوباية إلا ربع من السكر. مش رح نستخدم هنا أكتر من كوباية إلا ربع من السكر، لأنه الكيكاو اللي رح تستخدمه بيختلف من مكان لمكان. نزلت عليهم ب2 ملعقة كبيرة مملوءة من النشا. رح ندوب هذه أو نحرك هذه المقادير الجافة مع بعضها البعض. بالنسبة للسكر ضيفوا في هالبودرة أو هالخلطة كوباية إلا ربع، وإنتوا عم بتجهزوا كوباية أو كوبايتين حسب الحاجة. لو حسيتوها بدها قليل جدا من السكر فيكوا تضيفه، لكن خلي الأساس كوباية إلا ربع، واللي حابب يزيد بعد هيك فيه إنه يزيد. طبعا بعد ما حركنا المقادير تأكدنا إنها تحركت مع بعضها البعض بشكل جيد، راح أجهز معكم كوبايتين من الهوت شوكليت. وضعت في وعاء 2 كوباية معيارية من الماء، راح أنزل عليهم ب4 ملاعق كبيرة مملوءة من خلطة الهوت شوكليت اللي عملناها. مثل ما انتم شايفين هاي الطريقة تعتبر طريقة اقتصادية سهلة جدا، ومكوناتها موجودة في كل بيت. طعمها رائع، خليني أحكي لكم، يعني كل مكوناتها 100%. حتلاحظوا حتحسوا بطعم الكيكاو والشوكولاتة الغني فيها، ما تكلفنا فيها أي إشي من برا البيت. الحلاوة إن شاء الله هيك حتكون ممتازة. إذا احتجتوا شوية زيادة سكر فيكم إنكم تضيفوا. أهم إشي هنا إن ندوب هاي المقادير على البارد. طبعا أنا نزلت بالتدريج بالبودرة الهوت شوكليت حتى إني أقدر إني أدوبها. طبعا ضروري جدا إنكم تدوبوها كويس قبل ما توضعوها على الغاز. بالنسبة للحرارة رح نوضعها على حرارة تكون هادية. أهم إشي إن نستمر بالتقليب، ما بدنا نوقف إيدنا بالتقليب حتى أول إشي ما يلزق عندي بالقاع، خاصة إني بستخدم هنا وعاء بايركس، وبنعرف إنه البايركس ممكن إنه يلزق بالقاع، وكمان لأنه في الخليط كيكاو كمية كويسة مع النشا، فلازم نستمر هنا بالتحريك. مجرد ما حيغلي، طبعا هو اللي بيميز هاي الوصفة إنه ما بيعطيني الخليط يكون كريمي يعني تقيل كتير، لا هو حيكون قوام متجانس، قوام تحسوا إنه الكيكاو والشوكولاتة غنية فيه، لكن ما حيكون لأنه كمية النشا اللي إحنا مستخدمينها فيها مش كتيرة. شايفين كيف القوام اللي رح نتوصل له؟ فقط هذا القوام المطلوب. طبعا بعد هيك راح نصبها في كوباية ونزينها بالكريمة. فيكم انكم تزينوها بالكريمة او فيكم انكم تزينوها بالقطع المارشميلو، ايش انتم حابين اكيد. شايفين القوام كمان حتلاحظوا انه بعد ما تطفوا عليها على الغاز حتلاحظوا انه القوام كمان شوية تقل. صراحة ريحتها كتير كتير رائعة. الاشي اللي انا يمكن مش متصور معايا اني انا وضعت كمان في الخليط نص ملعقة من الفانيلا، سواء فانيلا سائلة او فانيلا باودر. واخر اشي مثل ما حكيت لكم زيناها بالكريمة. هاي الوصفة فيكم تعملوا منها كمية كتير كتير حلوة من خلطة الهوت شوكليت، تستخدموها وقت ما انتم حابين. حتى لو اولادكم حابين انهم يعملوها لحالهم بتكون جاهزة عندهم الخلطة، بيعملوها مثل ما شفتوا معايا بكل سهولة. بتمنى من الجميع هو عم يشاهدني يا ريت تضغطوا على زر اللايك اسفل الفيديو. لو مش مشتركين في القناة تضغطوا على زر الاشتراك الاحمر وتفعلوا الجرس على الكل ليصلكوا اشعار بكل وصفاتي اللي بتنزل اول باول. وبوعدكم لو لقيت تفاعل حلو على الوصفات اللي بتنزل حنزل لكم قريبا جدا بوصفات كتير كتير رائعة ومميزة. بالنسبة للوصفة الثانية للهوت شوكليت هو الهوت شوكليت الإيطالي. مش رح نعمل منه كميات كبيرة. هاي الوصفة بتتحضر أول بأول، يعني وقت ما انتوا حابين تشربوه بتحضروها، لأنها بتحتوي على شوكولاتة خام. وضعت في وعاء
كوباية ونص من المية، راح أنزل عليهم 3 ملاعق كبيرة من الحليب البودرة. لو حابين تستخدموا حليب سائل ما تستخدموا الحليب البودرة، فيكم توضعوا على طول كوباية ونص من الحليب السائل. نزلت عليهم بملعقة وربع كبيرة مملوءة من الكاكاو الباودر المر غير المحلى، مع 2 ملعقة كبيرة من السكر، وملعقة كبيرة مملوءة من النشا، و2 ملعقة كبيرة من الشوكولاتة الخام المبشورة. طبعا فيكم تستخدموا أي شوكولاتة، مش لازم تكون شوكولاتة الحلويات اللي بنجيبها من محلات الكيك، يعني أي شوكولاتة من السوبر ماركت تكون نوعية جيدة. الكادبوري كتير كتير طعمها طيب، فيكم إنكم تبشروها وتوضعوها قطعة واحدة بتكفي، يعني اللي تعملكم 2 ملعقة كبيرة. وضعت ملعقة صغيرة من الفانيلا السائلة، راح ندوبها مع بعضها البعض. بصراحة إذا بدكم رأيي مين أطيب، هاي الوصفة بتحسوها إنها شوكولاتتها غنية أكتر من الوصفة الأولى، لأنه مثل ما أنتم شايفين فيها مكونات شوية أتقل. خلينا نحكي الشوكولاتة الخام مع الشوكولاتة، مع أنا هنا وضعت كمان ملعقة من الكريمة البودرة، كريمة الدريم ويب. هاي المكونات كلها مع بعضها البعض حتخليها شوكولاتة كريمية أو هوت شوكليت كريمي، قوامها حيطلع كريمي معايا، حيكون طعم الشوكولاتة غني فيها أكتر. خليني أحكي لكم هاي الوصفة بتعدل المزاج أكثر عشان أنا أكون صادقة معاكم، لكن أنا في الأول ارتأيت إني أوضع لكم الوصفة الأولى لأنها اقتصادية، يعني الكل بالنسبة للوصفة الأولى في إنه يجهزها لإله لأفراد عائلته. هاي الوصفة خلينا نحكي للمزاج، لتعدل لكم المزاج. طبعا هان وضعتها على الغاز على نار هادية، حستمر بالتقليب. مجرد ما طبعا حتسخن حتبدأ تتقل معايا، لأنه إحنا حاطين فيها شوكولاتة مع شوكولاتة خام مع نشا، هتلاقوا إنه قوامها كريمي أكتر. هالحين حورجيكم إياها بس تغلي كيف راح تطلع معايا، هتطلع قوامها كريمي أكتر. طبعا مجرد ما حتغلي حطفي عليها الغاز واصبها طبعا في الكوبايه. حابه انوه لشغله هن بالنسبه لاواني البايركس، كتير اجتني اسئله انه في ناس معهم اواني البايركس بتتكسر لما بيوضعوها على الغاز. حابه احكي لكم شغله، انه احنا في فصل الشتاء يعني الجو بارد. اواني البايركس الغلط اللي بيصير معي كتير انه انتم بتوضعوها مثلا على الحراره مثل ما انا كنت وضعاها على الغاز، بعد هيك بتروحوا بتوضعوها على سطح بارد جدا مثل قطعه الرخام، فمن سخن كتير لبارد كتير فحيطق معاكم البايركس وينكسر. لهيك دايما انتبهوا لهالشغلة، خاصة فصل الشتاء لما ترفعوا البايركس من فرن او عن الغاز يكون حرارته عالية، وضعوه على قطعة خشبية او على حامل او على اي اشي حتى ما يبرد او يتعرض لبرودة مفاجئة فيطق معكم وينكسر. هاي معلومة خليها على الهامش. تمام هيك. طبعا صبيناها وزيناها بالكريمة مع قطع البندق والشوكولاتة، الطعم رائع جدا. بتمنى تجربوا هالوصفتين، تكتبوا لي في التعليقات كيف طلعت معاكم بإذن الله تعالى. حابة في الختام أوضع لكم بعض لصور وصفاتي، خاصة اللي بيسألني كيف يصل الوصفات، فيكم من الصفحة الرئيسية للقناة تطلعوا على كل وصفاتي، ومن قوائم التشغيل أعلى الصفحة الرئيسية فيكم تطلعوا على كل الوصفات، حتلاقوها بشكل أسهل مصنفة لقوائم حسب النوع. في عندكم قائمة لصنع الكيك، قائمة للحلويات السريعة، قائمة لدورة المعجنات اللي احنا شغالين فيها، وقائمة لكل اشي انتو حابين، والاكلات الفلسطينية بانواعها. بتمنى تطلعوا عليها وتشتركوا في قناتي، بسعد دايما بوجودكم معايا. بتمنى التفاعل يزيد على القناة لانزل لكم بالوصفات الاحترافية جدا. اهلا وسهلا فيكم جميعا.